لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله الجليل الجبار. لا إله إلا الله الجليل الجبار. لا إله إلا الله رب العرش الكريم. لا إله إلا الله رب العرش الكريم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله العزيز الغفار. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله واحد القهار. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله الجليل الجبار. لا إله إلا الله العزيز الغفار. لا إله إلا الله الواحد القهار. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم يا رحمن يا الله. يا رحيم يا الله. يا كريم يا الله. يا خالق يا مالك. يا رازق يا الله. يا أحد يا الله. يا صمد يا الله. يا خالق يا مالك. يا رازق يا رحيم.